ان شاء الله اللي فيه صلاح العباد والبلاد يجيبوا لنا ربي ان شاء الله سبب للبلاد ان شاء الله. صلى الله عليه وسلم. هذا راه مرشحنا حنا نقولوا شاوي طاهر، هذا اللي رانا نجرو معاه وشاهين نعاونوه وشاهين ننجحوه هو وجماعته كاع ان شاء الله رب العالمين. ان شاء الله يا رب. اليوم رانا جينا لبلديه عموره، رانا نطلبوا فيكم تعاونونا حتى وان كان راهم طلابنا ياسر على كل حال، طلاب ايه بصح حنا راه ثقتنا فيه. عندنا 21 قائمة، رانا خيرنا القائمة تاع الشيخ طاهر. اسمح لي النقاشات يا شيخ. وقلنا ان شاء الله نعاونوه. اللي قصار بارك الصلاة الله فيك. الساجي كاع يقصدوه الناس. هذه هي شاهين نعاونوه والساجي كاملين، رانا واقفين معاه قلبا وقالبا. والساجي كاع يدخلوا في سيدي تعجنا. يا جماعة راه الصلاة ضيقه تاوعنا يخرجوا، راه الناس تاع جماعة عموره راه قاعدة برك باه تدخل. لا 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 ما يخرجوش. لا لا.